هاي المشية الارستقراطيه. لا ارام، لا تخرب قاطك، هيك كلش حلو بدون تل. لا بشرفك. انت من هاي ما تنسى تبدي تتندم على كل الهمبرجرات اللي كلتهن بحياتك. شلون عرسان ورا؟ توهم طقوا الماكدونالدز. لا رحت الماكدونالدز؟ لا خذ احتياطاتي. هذا الورا؟ باعوا عرس وليد كله على مود هاي البيع، على مود هاي الحركة. باعوا شلون تنصي الصوت، شلون تعلي الصوت. مو قاعد ارقص. را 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 را. اوف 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 العريس، اوف العريس. خلاص القاعة جهزت، نراكم. لقطة مال امريكا انتخابات. غنوز العريس، غنوز العريس، غنوز العريس. لك رجلي. راح الولد. ريسنا راح يدخل الحمام هسه. اطلع بال vlog، بس ما احكي بال vlog، وما تقول vlog، vlog. جاية من هولندا، من اوتريخت. لا من دنهاخ. من دنهاخ. اجا نموري. انا شوف شفت شوي بالحقيقة. هاي منو؟ ننوسي حبيبي، شلونك؟ زين. ولك وليد. الفصات اثنين طب البيت صبي. يابا الكل بنات اللي يردن يتزوجن، العروسة غمى عليها ضغطها انخفض، هذا الزواج ترى تتزوجن، هذا الزواج. حبايب حفلة ممتعة وارتاحوا، باكر وراكم مهر. يلا تطلع يا ريت تدعوا لها. جينا كيف هاي. حبايب حفلة تجنن. وش قد ما ردناكم تحسون ان انتم ويانا، اعرف ان هذا الاحساس صعب، بس يوم من الايام راح تكون كلكم ويانا. رجلينا رايحة متفلشه، وياي ماكو غير طريقه واحد يمشي بيها. اقول لك شافك شيلني. حبايب يعني شو نقول لكم على هذا العرس المبدع الجميل، الاكل top، الموسيقى top، العرسان حلوين، الخطار حلوين. طبعا احنا نتمنى للما متزوج انه يتزوج، واللي متزوج يدير باله على زوجته، واللي ما يريد يتزوج يعطينا سبب مقنع انه ليش ما يريد يتزوج، واحنا نعالج المشكلة مالته. وهسه ندور على مطعم مفتوح لان جعنا من جديد. يابا ما لقينا اكل. وين تلف لنا دولمه هسه؟ من قد ما بارحه كان يوم جميل، نسيت اصلا انه انهي ال vlog. وشكرا ريم ووليد، الف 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 مبروك، اتمنى لكم كلكم ويانا بهاي الحفلة الحلوة، وان شاء الله اتمنى لكم كل الافراح، وقببوها لايكات share subscribe بعد. يلا انتم انطلقوا انطلقوا، ان شاء الله مليونين بشهر شهرين، يلا نشوف.